السلام عليكم البنات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ نتمنى يا ربي يلقاكم هذا الفيديو وانتم في احسن الاحوال. الوصفه ديالنا لهذا النهار هما واحد المملحات اللي كيجيو رائعين جدا بواحد لاباط اللي غادي نستعملوها، وواحد الحشوه اللي رائعه جدا. نتمنى تبقاو معايا وتشوفوا الفيديو الاخير هكا تعرفوا على المقادير وطريقه التحضير. لهاد المملحات غادي نحتاجو هنايا الشعريه الصينيه، عندي هنا الشعريه ديال الارز، ناخذ واحد الكميه هكا منها. هنا عندي واحد الكميه من الكروفيت اللي نقيتو كما كتشوفوا، واحد الكميه من السيرومي. هاد الزوج غادي نقطعوهم هكا طريفات اللي هما صغار. هنا عندي واحد الحبه كبيره من البصل اللي شل الترقيق. عندي هنايا واحد الحبه من الفلفل الاحمر اللي حتى هو شلته قطعته رقيق. عندي هنايا الهريسه او السودانيه. هنا عندي صلصه الصوجا. هنا غادي نحتاجو واحد ملعقه كبيره من المعدنوس اللي قطعته. هنا واحد جوج ديال الفصوص ديال الثومه مفرومين، شويه ديال الملحه، شويه ديال الابزار، شويه ديال الفرماج هكا محكوك. وهنا عندي واحد الماء اللي غادي نرقد فيه هكا الشعريه الصينيه. هنايا انا داك القشور ديال الكروفيت وضعت فيه الماء، وواحد الورقه ديال سيدنا موسى، وشويه ديال الملحه وشويه ديال الابزار، ودرتهم وشويه ديال واحد جوج فصوص من الثوم، ودرتهم هكا على النار حتى غلاو مزيان وتنسم داك الماء عندي بالكروفيت. هكا غادي نستعملو باش ندير فيه الشعريه الصينيه باش ترطب. يمكن لكم ايضا تستعملوا حتى في لي سوب نتاع الحوت، كيجي زوين. دابا غادي ندوزو ناخذ واحد المقلاة ونوضعوا فيها شويه ديال الزيت النباتيه، وتقدروا ايضا تستعملوا الزبده الا بغيتو باش نشحروا فيها البصله وديك الفلفله. يمكن لكم ايضا تستعملوا زيت الزيتون، كاع زبده ولا زيت نباتيه ولا زيت الزيتون كيتواتى مزيان مع القمرون، نتوما اللي كتفضلوه. صافي هكا غادي نخليها تشحر شي شويه ونضيف عليها الفلفله حتى هي تشحر. من بعد ما تشحرت لي هكا شي شويه البصله غادي نضيف عليها الفلفله، نضيفو الثومه، الملحه والابزار، غادي نضيف ايضا الملحه، ونخلي هاد العناصر تشحر هكا بيناتها مزيان. مرة هكا نبقاو نحركوها. انا في هاد الاثناء قطعت هكا السيرومي على هاد الشكل، وهنايا قطعت الكروفيت والشعريه الصينيه ايضا وضعتها في الماء اللي كيكون في درجه الغليان. خليتها هكا حوالي واحد 3 ديال الدقائق هكا، وصفيتها وقطعتها بالمقص. من بعد ما تشحرت لي هاد العناصر مزيان غادي نضيف عليها هنايا الكروفيت، نحركو ونخليوه يتشحر شويه. غادي نجي هنا ونضيف عليه واحد ملعقه صغيره من صلصه الصوجا، نضيفو ايضا الهريسه او السودانيه كتبقى اختياريه. نخلطو الكل جيدا. ونضيفو المعدنوس، نخليوها حوالي دقيقتين عاد باش نضيفو عليها باقي العناصر. غادي نضيف السيرومي، خلط مزيان. نخليو هكا حوالي دقيقه تشحر شويه يتنسم. دابا نجيو نضيفو عليه الشعريه الصينيه، نحركوها ونخليوها تشرب ديك الصلصه وتلدت مع ديك الحشوه. صافي هنايا ديك الشعريه راها شربت لي ديك الصلصه. غادي نجي ونطفي عليها، نخليها هكا شويه تبرد
غادي نحتاجو هنايا واحد المول خاص بلي كاب كيك. عندنا هنايا واحد الورقه نتاع الفيلو، يمكن لكم تستعملوا الورقه نتاع البسطيله. هنايا عندي واحد الكميه من الزبده اللي ذوبتها هكا باش ندهن الورقه ديال الفيلو. وهنا غادي ناخذ واحد الاطار باش نقطع به لاباط ديال الفيلو. دابا غادي ندوزو. خديت هنايا حوالي 4 ديال الوريقات هكا ديال لاباط ديال الفيلو. غادي نجي هنا وندهنهم هكا، نبقى ندهن هكا بالوحده وهكا الورقه الاولى مزيان بالزبده باش هكا تجينا مقربشه ومحمره وفي نفس الوقت تجي لذيذه هكا. نوضعوا الورقه الثانيه وندهنوها، نبقاو ندهنوا ورقه بورقه، يجي مورق ويجي زوين. غتتبعوا هذه الطريقه تجيكم هاد المملحات رائعه، حتى ديك الحشوه لذيذه بزاف. هيا غادي نجيو ندورو بحال هكا وبنفس الطريقه ندهنوا الجهه الاخرى. صافي هنا من بعد ما ساليت غادي نجيبو هاد القطعه هاد الاطار ونحاولوا نقطعوا دوائر بحال هاك. انا هنا استعنت حتى بالقطعه نتاع البيتزا. هنايا نجيو ونوضعوها في هاد المول ديال لي كاب كيك بهاد الطريقه كما كتشوفوا بحال هكا. بحال هكا نجي هنا ونضغط عليها بحال هذا الشكل، ونبقاو هكا مستمرين نقطعوا حتى نعمروا جميع الوحدات اللي عندنا. هنا من بعد ما ساليت غادي نجيب هذوك القطع اللي بقات لي ونديرها هكا في الداخل حتى هي تجي زوينه تجي مقرمشه حيت مدهونه بالزبده. كان علاش نلوحوها ونرميوها. صاي هنايا غادي نجيب ديك الحشوه اللي صايبناها ديال الكروفيت والسيرومي ونوضعها هكا لداخل، نحاول نقادها بهذا الشكل. الحشوه اللي هي لذيذه بزاف. نعمرو بهذه الطريقه. من بعد غادي نجي ونوضع من فوقها الفرomاج بهذا الشكل هكا يتكغاتينا ويذوب يجي زوين بزاف هكا حتى نكملوا جميع الوحدات اللي عندنا. من سالينا غادي ندخلوها لواحد الفرن اللي ديجا مسخنينه من قبل على 180 درجه. غادي ندخلوا لها هاد المملحات حتى يطيبوا ويتحمروا ويتقرمشوا وداك الفرomاج هكا يذوب ويتكغاتينا ونخرجوهم من بعد. هما المملحات ديالنا من بعد ما طابوا هكا وتحمروا
شوفوا ديك لاباط هكا تحمرت، داك الفرماج داب جاو على هاد الشكل، الريحه طالعه زوينه زوينه بزاف كتشهي. هكا زيناهم بقطع من الحامض كيتواتى بزاف مع الحوت. هنا غادي ندوزو ناخدو وحده، شوفوا كي كتجي، شوفوا معايا هنايا هي لاباط كي محمره زوينه بزاف مورقه كما كتشوفوا. جيو رائعين جدا. غادي ندوز هنا باش ندوقهم ونقول لكم. سمعتوا هنايا التقرميشه مقرمشين ولداد بزاف، صدقوني الا حضرتوهم بهذه الطريقه غادي يوليو معتمدين عندكم مع ديك النسمه ديال الحار، زوينين بزاف. وهنايا البنات الفيديو ديالنا غادي يكون سالا. نتمنى تبارطاجيو هذا الفيديو مع الاحباب ديالكم صحابكم هكا باش يوصل لاكبر عدد من المشاهده. وما تنساونيش باللي لايك ديالكم والتعاليق ديالكم الزوينه، واللي اول مره تشوف القناه ديالي ما تبخلش عليها باشتراك وجيم. ما بقى ليا دابا غير نقول لكم بسلام عليكم في وصفه جديده وفيديو جديد ان شاء الله. السلام عليكم البنات.